هسه السؤال لكم، اول دوره تعليم التسريحات طلعت بيها اي دولة؟ وراح اغششكم، مو بالعراق، خارج العراق. تعليق لكم. بالمناسبة ملاحظة، اكو هواية تعليقات البارحة حكوا انه كذب ما ربح قدامكم. ليش؟ لان انا اذا مليون تعليق اسوي بث مباشر بعد اسبوع ما اخلص. انا شو اسوي؟ وثقت انه بال11 راح اربح فائزين من التعليقات، انا اختارهم وافوز اربعة، بعد هو كل من وحظه يعني، عرفت شلون؟ فهسه راح نجي نسال اسئلة سهلة، واذا جاوبوا راح يفوزون ويانا. هاي قدامكم بعد عروس. احنا من العائلة ثلاث مشاهير، بسام وبعد منو؟ ها، احنا عائلة ثلاث مشاهير، بسام اللي هو اني، وبعد اثنين منو؟ زوجتك. وبعد؟ واخوك. صحيح، ربحت ويانا، ربحت ويانا موبايل. بقوا اثنين هنا. العروسة ربحت ويانا موبايل. راح نجي نسال عروسه الثانية، خلينا نقول لها، راح اسال السؤال. اخر دوره وين انطيتها؟ دوره تسريحات ومكياج وين انطيتها؟ بالاردن. بالاردن؟ متاكدة؟ اقدر. ربحت ويانا، عاشت ايدك. هسه نجي على السؤال اللخ. عروس، قبل الاردن وين انطيت دوره؟ اي دولة؟ آخر فيديو شفته لك بتونس. وين؟ تونس. تونس، صحيح، اجابه صحيحه وليش موبايل. طبعا ما شاء الله عليهم، ربحوا ويانا اليوم اربع فائزات من العرسان، وانتظروا المسابقة الاخرى والاخرى والاخرى، راح اربح هواية ناس، وان شاء الله بالعافية عليهم.